كثير اجاني سؤال بعد التحرير وجاي انه ليش يا زياد كل المنصات اللي ناصبت العداء للشعب السوري واللي واقفين مع تيار بناء الدولة في سوريا، كل هاي المنصات الرقمية كلها بيدوروها إعلاميين لبنانيين. يعني النهار بتلاقوا نايلة تويني، المشهد طوني خليفة، شمسنا هذا إلينا كوزي، سكاي نيوز نديم قطيش وغيرهم، يعني عشرات ما وقفت على الأربعة خمسة. ولكن يعني هل هي صدفة؟ انه اكيد هي ما صدفة. يعني مع احترامي للاعلاميين اللبنانيين المحترمين على قلتهم حقيقة، ولكن يعني هدول الناس اللي ذكرتهم واللي عشرات غيرهم اللي ما ذكرتهم، حقيقة انا كثير بستغرب. يعني وحده مثلا بنته لجبران تويني اللي قتلوها نظام الاسد، كيف ممكن توقف مع الناس اللي حررت سوريا وحررت لبنان من اللي قتلوا ابوها؟ يعني ولا الثاني إلينا كوزي اللي كان اعلامي بالام تي في وظلوا ياكلوا قتل الاعلاميين الام تي في من النظام السوري 20-25 سنه، وقال المر بيعرفوا كل هذا الكلام. يعني كيف ممكن يوقف مع هذا نديم قطيش ابن يعني مؤسسة المستقبل اللي هو طالع نديم قطيش؟ كيف ممكن هذا ابن هي المدرسة، مدرسة رفيق الحريري الله يرحمه، يكون بناصب العداء للتيار اللي حرر سوريا وحرر لبنان من هذا النظام؟ ولا لا إلينا كوزي ولا غيرهم. شو بدك يعني؟ شو بدي أعطي أمثلة؟ أنا ما بشوف حقيقة، ما عندي تصور وما عندي شيء إلا أنه الناس رخيصين. يعني واحدة مثل نايلة تويني، يعني هذه حقيقة لا تملك شيء أكثر من أنه أبوها جبران وجدها غسان، ما في شيء ثاني. يعني هي ما عندها شيء أكثر من يعني هذه مؤهلاتها. ولا الثاني نكوزي اللي كان عنده برنامج أحا وما بعرف شو، يعني برامج سخيفة على قده، كان وصل شاف حاله على رئيس منصة. ولا نديم قطيش اللي كان مهرج على دي ان اي، ولا الثاني هذا شو اسمه خليفة اللي كان يوزع جوائز برمضان في مولات دبي. شافوا حالهم فجأة على رؤساء على منصات إعلامية. حقيقة يعني هن طائفية معبئين، كرهن للسوري موجود، فيعني جاهزين، هن يعني سلعة جاهزة للشراء. فاجوا هدول أصحاب هي المنصات والتمويل بهذا الناس، يعني الاستثمار فيهم استثمار سهل، لأنه بالأخير أسهل شيء أنك تجيب واحد بيكره كثير السوريين، بيكره المسلمين السنة يعني حقيقة، وبتعطيه منصب بهذا الشكل وقول له وظف ناس لحتى يكونوا بيشتغلوا ضمن هذا العمل، المنصة الإعلامية اللي عم تصب كل حقدها على هذا الشعب السوري. فما بقى حدا يستغرب ليش هدول الإعلاميين اللبنانيين موجودين على رؤوس أعمالهم، على رؤوس هي المنصات، لأن ببساطة هم أرخص بكثير من أنه يعني تعتقدوا أنه ممكن يطلع معهم مادة إعلامية جيدة. أكثر ما هنالك عم بيستثمروا وعم بيستهلكوا كل ما يملكون من كره وحقد على الشعب السوري. وحقيقة مبني هذا الحقد من كرههم للنظام السوري، ولكن المال خلاهم حقيقة ينعموا تماما عن التمييز ما بين كرههم للنظام السوري اللي وصل فيهم هي مواصيل اللي وصلتها فيهم، وبين تحويل هذا الكره والاستثمار فيه بعدين في الشعب السوري اللي حقيقة عانى من النظام مثل ما هن عانوا أكثر، ومع ذلك راحوا وقفوا ضده. على كل حال هذا السؤال ما بعتقد بقى بحاجة أبدا لإجابة، لأنه كل واحد ماضيه بيشرح تماما الواقع اللي حط نفسه فيه والمستقبل اللي رايح له. يعطيكم العافية ونهاركم سعيد.